قلت لها تحملي المسؤولية ديال اي حاجة غادي ديرها. قلت لها انا متحملة المسؤولية، قلت لها متحملة المسؤولية ديال اي حاجة غادي توقع لي، اصلا ما كايناش شي حاجة غتوقع لي اكثر من هكا. شنو غادي يوقع ليا بلادي اكثر من le viol؟ انا اصلا ما بقيتش عايش، انا اصلا كنحس براسي مت من داك النهار فاش اغتصبت. راه هاد السيد ماشي اغتصبني غير جنسيا، راه اغتصبني جنسيا وحقوقيا، اغتصبني في كرامتي، اغتصبني في احلامي، في طموحاتي، راه دمرني، راه مخلي عليا حتى شي حاجة. انا وليت كنحس براسي ميته، ما بقى عندي هدف في الحياة، ما بقى عندي طموحات، ما بقى عندي احلام، ما بقى عندي حتى شي حاجة. ولات كتبان لي عين الموت قدام عينيا. حسيت براسي بانني ما كنسوى حتى شي حاجة في هاد البلاد. انا اي واحد يجي يغتصبني ما نقدر ندير حتى شي حاجة.